يه راب ولاية درعا ستي، مدمر ابن المدينة الأسمر الدرعاوي على البيت، إهانة الطفل المعاق ناصر بن إدلب. طبعا هذا الراب خده مسخر على أختك، لأنه أختك ما عندها مستوى. انا طالبك عندي زاد، يلا انزل يا غلام، احنا بس حشبان ماسكين الباز منيح، بس فوق منه وقال فكر حال تغني راب، انت كلك عجي زبال، شوف فمك بالفنجان، انا ثابت كالجبال، ما راح تنزل كياني، انا نازل فيكم ازدال، فلا توقف طريقي، انتم مين بالساعة، لحد تشوف الرام دراوي، وعد اعملكم مساحة، احنا سيد المجال، يلا انزل النزال، ثبت الرام دراوي، دوم احنا متحدين، احنا خصوم شامخين، ولكم انتم فاطسين، ما تعرفوا شو الراب، احنا المجال خادمين، عم لا تستغرب مني لانه انا ملك السن، اما انتم بالساعة عم تعووا مثل الكلاب، احنا عليكم شاخين، درعاوية دوم شامخين، احنا ندوس بالرجولة، فهمت يا اخو الكولا يا اخو الكسولة؟ يلا رد لي نفس المستوى لعبر اختك.